اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. اليسي اليوم كهرباء محبوبه ياسر من الثمانينات، من 205 ولا توا اسمها 208. عرفتوها تابع الماركه الفرنسويه بيجو. هو اخر جيل نتاع 208 الو فواتور دو لاني في 2020. مزيانه ياسر. وفي اوتو برو ديما نفرحوا بكم. اخترنا دو فيرسيون اليسي اليوم. عندنا لاكتيف باك والاخرى اقوى واحده واشب واحده عندي انا هي الجي تي لاين. من 205 من العام 83 لي سيتادين الكل نتاع الماركه بيجو نجحوا. الوغ لي سيتادين هما الكراهب الصغار 205 206 207 و 208 القديمه. Et tout de suite notre essai 208 الجديد. موديلنا اليوم انفان ولا موجود في تونس وهو زاد نجح الو فواتور دو لاني في 2020 قدام لي تسلا موديل 3 و بورش تايكان. rien que ça. الوغ خليت نفس الاسم 208 اما الديزاين تقلب تغير برشا. ولات عندها دو ستيل، ولات شبابه والشخصيه قويه خاصه في الفيرسيون هذه جي تي لاين اللي انا تعجبني ياسر. عندها لي كود ستيليستيك نتاع بيجو وكي نظروا لها على جنب نلاحظوا لي الباربريز واخر. النتيجه الكابو ولا اطول من قبل يوفى على سيت تري غروند كالوندر وني مزيانه برشا دايرين بها لا توت نوفيل سيناتور لومينوز ا ليد بيجو اللي دفنتها ل 508 هوني اون فورم دو غريف بالخط هذا الطويل وفوق منها عندنا نوامر هذا اللي على الجنب نلاحظوا اللي الأجناب منفوخين مسكلي خاصة على الفيرسيون جي تي لاين بالبوندو الأكحل. ما كانش عندنا سور لي دو فيرسيون هوني لا سيناتور بيجو لي غريف كيما من القدام الثلاثة خطوط هذم اي ان تري بو بوندو أكحل وين نلقاو لا نومونكلاتور بيجو. Alors le GT Line هذه نجموا نعتبروها كم une version très exclusive نتاع 208 خاصة في تونس وين الموتوريزاسيون زادت تتغير. اما تنرجعوا لها من بعد شويه توا باش نركزوا اكثر على الفيرسيون هذه لاكتيف باك اللي بتبيعها باش تمثل الاكثريه من المبيعات نتاع 208. قبل ما نرجعوا على الكوندويت والموتوريزاسيون شويه معلومات على كبر كرهبتنا. اليوم عندنا ان توت نوفيل بلاتفورم سي ام بي جديده خلت 208 تربح 8 سنتي في الطول برشا ولات تفوت ل 4 متر. اول مره في السيجمون هذا عند بيجو نفوتوا الكبر هذا بالضبط 4 متر و6 سنتي في الطول. اما في نفس الوقت ولات اوتا وعارض الشيء هذا يزيد في الكوتي ديناميك نتاع كرهبتنا اي سون لوك سبور. الوغ من الداخل ديما موجود لاي كوكبيت. لاي كوكبيت اون اكسكلوزيفيتي عند بيجو ما فما حتى دار اخرى عندها لو سيستيم لو برانسيب هذا. الوغ نذكركم شنو هما دي كونتور سور الفي هوني لو بلوك نتاع الانسترومونتاسيون نلقاوه اعلى من العاده اي سورتو لو فولون اصغر برشا من الكراهب الاخرين يعطينا احساس فريمون هو زاده نتاع اون فواتور دو سبور افيك ان مي بلا اللوتا هوني حتى من الهوني مستوي فاسيل ا بروندر ان مان. الوغ علاش بيجو
تخدم les intérieurs نتاعها هكا. C'est tout simplement pour une question de visibilité. نشوفوا مليح الطريق avec les compteurs العاليين ما نقعدوش نغزروا اللوطة. تدخل تقريبا ان افيشاج تيت اود جايين في الشامب فيزيون نتاعنا دوك حاجة. Compteur digital, un écran كبير 10,3 pouces à la version GT Line. Une version heavy Active Pack, on a des compteurs classiques, mais bien sûr, un écran, tu as l'ordinateur de bord, un écran couleur tactile. نجمو نتحكموا في les options نتاع الكهرباء, في les équipements كيما الكليماتيزاسيون, الراديو كان ننزلوا على الفلسة منو. On a 6 catégories, donc radio, navigation, climatisation, téléphone, les applications, ZEDA et véhicules. ننزلوا على فيكول, عندنا لي دوني نتاع الكهرباء نجموا مثلا نديزاكتيفيو ليد دو ستاسيونمون, عندنا دي راتار دو ستاسيونمون نجموا نتحكموا زاده في اللونتي باتيناج. تحت منهم نلقاو لي فاموس توش بيانو مزيانين برشا كيما على 508 وال 3008 جوده هايله كيما سوم. وتحت منهم عندنا دي رونجمون, دو رونجمون يرفعوا مليح للتليفون مثلا. Alors l'ambiance هي زاده sportive avec des inserts façon carbone اللي جايين من الباب يتعداو على البلانش دو بور حتى تكشي الباب الاخر. سي بو مزيانه ومخدومه برشا كيما ليكرون هوني حاسو خارج داير السير. لي زايراتور داير زاده الانتيغراسيون تاعهم فورمتهم. نفهموا اللي الكهرباء هذه elle a été élue voiture de l'année en 2020 خاطر بالحق من البرا مزيانه ومن الداخل زاده avec une très bonne qualité de fabrication. عندها دي بوين بوزيتيف زاد نحب نحكي لكم عليهم ما نلقاهمش ديما في الكراهه بالصغار. مثلا عندنا اون بيل امبيونس, فما الوان في العاده يبداو لي زانتيريور كحل وغامقين. عندنا دي بتي توش اورانج هوني على البيبان, ان رابيل زاد بالسور بيكور نتاع الكراسي اورانج سبيبا برشا كيما الديسان نتاع الكراسي هوني. دي سياج تري كونفورتابل يظهروا بريسك سبور هوني بالمانتيان لاتيرال. نحسوا روحنا مليح تقول اون ميني 508 ولا اون ميني 3008 ما تظهرش اون سيتادين قد ما طلعت اون جام كيما قلت لكم في الجوده في لي زيكيبمون زادا وفي الديسان تاع البلانش دو بور افيك سو غراند ايكران سنترال. حاسوا روحنا مرتاحين زاده في وسط ال 208 هذه الجديده خاطر الديريكسيون باهيه, السسبونسيون خارقه العاده زاده كيما تعرف تخدمهم بيجو والجروب بي اس ا. الوغ موتورنا اليوم سور سيت فيرسيون اليوغ باك عندنا الموتوريزاسيون 1 لتر 2 نتاع الجروب بي اس ا, عندها 75 زايله موجود معها une boîte de vitesse à 5 rapports. نلقاو زاده une boîte automatique. اليوم اخترنا لا boîte مانيوال باش نفهموا موتورنا مليح خاطر بويسونس ماهيش قويه برشا, مش اقوى موتور اللي موجود في السوق. اما عندنا حاجه باهيه للتالوناج تاع البواطه والخدمه اللي صارت من عند المهندسين خاصه في وزن الكهرباء خفيفه تعطينا رابور بوا بويسونس كوريكت. دقيقه توا سوقتها في طريق طويل صافا ماهيش ناقصه قوه, وفي وسط البلاد ما تنقصش قوه جمله واحده, بالعكس نلوجوا على ان تري بون رابور بوا بويسونس اللي يخليها تستهلك اقل من 5 لترات ونص في 100 كيلومتر. دونك الاستهلاك معقول برشا pour la 200 متر. نكملوا باهم حاجه السوم 208 جديده موجوده في تونس 4 فينيسيون. تبدا بالفينيسيون اكتيف سومه 49 مليون و990 دينار. موجوده الاكتيف باك اللي نجربوا فيها اليوم, زاد اوبسيونات عليها لي رادار دو ستاسيونمون, ريتروفيزور راباتابل, l'éclairage à LED, les jantes 16 pouces, 4 vitres électriques entre autres. سومه 55 مليون و900 دينار. عندنا l'allure, une finition très optionné, سومة 59 مليون و900 دينار. et la version GT Line. alors la version GT Line قنبله بالحق, عندها 130 زايله. تصوروها تقريبا قوه موتور اون تيت برلين تيب مرسيدس كلاسي ولا بي ام دبليو سيري 3 في كهرباء صغيره وخفيفه كيما هذه. بالطبيعه تولي هوني في تونس اقوى سيتادين اللي موجوده في السوق, وبالطبيعه لوجيكمون اغلى واحده